كل فترة كده بحب أعمل ريفيو لحاجة مختلفة عن الموبايلات. النهاردة معايا حاجة مختلفة جدا وحماسية جدا جدا من ايسوس، واللي هو الايسوس الار او جي اكس بوكس الاي اكس. عبارة عن ايه الجهاز ده؟ هو عبارة عن كونسول هاند هيلد، يعني بيتمسك في الايد، ومن اسمه هنعرف ان في شراكة بين اكس بوكس و ايسوس عشان يعملوا الجهاز ده. كنت عملت الار او جي الاي بتاع السنه اللي فاتت لو فاكرينه، كان لونه ابيض، والنسخه دي النسخه المحدثه منه، وكمان جايه بالتعاون مع اكس بوكس. طيب يعني ايه بالتعاون مع اكس بوكس؟ يعني هنا تقدر تلوجن بالاكونت بتاع الاكس بوكس بتاعك وتقدر تلعب كل الالعاب اللي على الجيم باس هنا، اكنه اكس بوكس متنقل بالظبط. وكمان هتلاقي فيه كلاود سيفنج، تقدر ان انت تسيف الجيم بتاعتك وتروح البيت هتلاقيها في نفس الحته بالظبط على الاكس بوكس بتاعك. كمان هنا عندك فول سكرين اكسبيرينس من الاكس بوكس، او التجربه الكامله بتاعت الشاشه الكامله بتاعت الاكس بوكس. وهتلاقي هنا زرار اكس بوكس، اول ما تدوسه هيفتح لك الابلكيشن بتاع الاكس بوكس. وكمان الانالوجز دي هي بالظبط اللي في الكنترولر بتاع الاكس بوكس، مش حاجه شبهها مثلا او حاجه تانية. كمان عندك الزراير وترتيبها ومسكتها هي بالظبط الاكس بوكس. عندك ال بي والال تي والار بي والار تي هنا هم بالظبط اللي في الدراع بتاع الاكس بوكس. كمان الجهاز ده فيه هابتك فيدباك، او مواتير الفايبريشن اللي هنا حلوه جدا جدا، بتديك فيدباك لو انت بتضرب نار مثلا او بتعمل اي حاجه، بتديك فيدباك وقوي جدا جدا. فده باختصار اكنه اكس بوكس ولكن متنقل، بتاخده معاك في كل حته. لو انت مسافر، لو انت نازل في اي حته، حتى عايز تكمل الجيم بتاعك وانت في الكافيه وانت في اي مكان، هتقدر ان انت تستخدم الجهاز ده. وهتلاقي ان الجهاز ده محمل بنسخه ويندوز مخصصه للهاند هيلد جيمنج كونسول، بمعنى ان احنا قبل كده بتاعت السنه اللي فاتت كان ويندوز 11 بس. ويندوز 11 انت بتفتح اكنه لابتوب او اكنه تابلت ويندوز. لا، هنا اخيرا دي نسخه ويندوز مخصصه للهاند هيلد جيمنج كونسول. طب يا عم انا معيش اكس بوكس مثلا، معايا اي كونسول تاني، انا بلعب على البي سي بتاعي في البيت. فهنا عندك الفول اكسبيرينس بتاعت الويندوز 11 عادي جدا. ممكن تخرج من وضع الاكس بوكس ده خالص، هتلاقي ويندوز 11 وهتلاقي اكنه لابتوب في ايدك، تحمل عليه العاب ستيم بتاعتك عادي جدا لو انت بتلعب على البي سي. فمش شرط ان انت تتربط بالاكس بوكس عموما يعني. طيب الشاشه هنا 7 بوصه 120 هرتز، نفس بالظبط اللي موجوده في الروج الاي بتاع السنه اللي فاتت. شاشه حلوه جدا، اي بي اس، كافيه جدا للالعاب بشكل عام، لان انت بتبقى ماسك الجهاز قريب منك فشايف الشاشه قدامك كبيره، ما عندكش اي مشكله. وماسكه الكونسول نفسه تعتبر ان انت ماسك جويستيك بتاع اكس بوكس، فماسكته مريحه جدا، كل حاجه طبيعيه جدا في مكانها، مش هتحس خالص باختلاف او مش هتحس بحاجه غريبه خالص وانت ماسك الكونسول. انا عمال اتكلم على الجويستيك والشاشه والبتاع، المهم الاداء. الجهاز ده جاي بمعالج AMD AI Z2 Extreme، والمعالج ده اقوى بكتير قوي من الزد 1 بتاع السنه اللي فاتت. كمان جاي بكارت شاشه اسمه 890M، وده كارت الشاشه قوي جدا جدا زي ما هنشوف بعد شويه. وكمان المعالج ده بيقولوا ان هو efficient او بيستهلك طاقه اقل بكتير جدا من 30 او 40%، مش فاكر قوي، عن الزد 1 اكستريم بتاع السنه اللي فاتت. فعندك مثلا الالعاب اللي انا جربتها زي دوم مثلا. دوم هنا على الفول اتش دي، على اعدادات كويسه جدا جدا للجرافيكس، ادتني 70 فريم في الثانيه، وده رقم قوي جدا. وكمان كنت مشغل الري تريسنج، فاللعبه هنا بلايبل جدا جدا. كمان كول اوف ديوتي على اعدادات عاليه جدا للجرافيكس، ادتني هنا من 55 ل 60 فريم في الثانيه. جربت لعبه اسمها هولو نايت سيلك سونج، حلوه جدا، هي لعبه بسيطه ما فيهاش جرافيكس قوي، ولكن اللعبه هتدخلك في مود حلو قوي قوي، مود هادي كده وجميل واسترخائي كده، بالجرافيكس بتاعتها والالوان بتاعتها والمزيكا والتاثيرات الصوتيه بتاعتها حلوه جدا الصراحه. انا هكمل اللعبه بعد ما اخلص الريفيو ده. عموما اللعبه دي تتني 90 ل 100 فريم في الثانيه. عندك هنا برنامج الارموري كريت اللي متعودين عليه في لابتوبات ايسوس، وهنا موجود برضو. ممكن تتحكم في كذا مود للاداء. عندك ستايلنت مود تماما، المراوح ما تشتغلش، هنتكلم عليها بعد شويه. وعندك بيرفورمانس مود، وعندك التربو مود اللي بيشغله هنا ال 25 واط الفول بوتنشال بتاع الجهاز ده. طبعا البنش مارك اللي انا قلته ده على التربو مود، ولكن البرفورمانس مود هيشغل لك كل الالعاب بدون مشاكل برضو. في مروحتين هنا للتبريد، صوتهم عالي شويه لما باجي احمل على الجهاز ده او العب لعبه تقيله، صوتهم بيبان شويه. ده طبعا على التربو مود، لكن البرفورمانس مود صوتهم معقول جدا. وطبعا على السايلنت مود مش هيشتغلوا خالص، ولكن هيقلل الباور بتاع الجهاز ده. طبعا زي ما احنا قلنا عندك الابلكيشن الارموري كريت عشان تتحكم في كل مميزات او كل امكانيات الجهاز ده، من الار جي بي اللي في الجويستيكس زي ما انتم شايفين، للكستمايزيشن، ممكن تعملوا كستمايزيشن عالي جدا. ممكن تشوف استهلاك السي بي يو والجي بي يو في الجهاز ده عادي جدا، وتتحكم برضه في سرعه المراوح والكلام
الكلام ده كله اللي احنا عارفينه، اكنه لابتوب برضه في الاول في الاخر ده جهاز ويندوز 11 عادي يعني. طيب لو جينا بصينا فوق مش هنلاقي مخرج الاكس جي موبايل بتاع السنه اللي فاتت، اللي هو ايه للي ما شافش الجهاز ده قبل كده يعني. كان في مخرج اسمه اكس جي موبايل بتركب له كارت شاشه خارجي عشان يشغل الالعاب على اعلى كواليتي واعلى حاجه ممكن تركب للجهاز ده كارت شاشه خارجي. السنه دي مفيش موضوع البورت بتاع الاكس جي موبايل ده، ولكن في عندنا هنا اخيرا USB-C 4 ممكن توصل منها كارت شاشه خارجي. فالسنه دي ما بقتش ملزم ان انت تجيب بقى حاجه الاكس جي موبايل تبقى كومباتبل مع الاكس جي موبايل بتاع ايسوس، لا خالص، انت هتجيب كارت شاشه خارجي وتوصله USB-C 4. دي حركه حلوه جدا جدا. جنبها USB-C توصل فلاشه او توصل حاجه، في الاول في الاخر ده ويندوز. وعندك هنا كمان الفوليوم روكرز او الفوليوم بوتنز اللي انت ممكن تتحكم فيهم في الفوليوم وانت بتلعب. وعندك هنا مايكرو اس دي كارد لو انت عايز تحمل عليه هي حاجه ما اعتقدش ان انت هتستفاد منه. وعندك المدخل السماعات، دي حاجه كويسه جدا. وزرار الباور هنا برضو هو زرار بصمه او فينجر برينت سنسور عشان تفتح الجهاز ده ببصمه ايدك، ودي حاجه كويسه قوي برضو. طيب البطاريه هنا تقريبا ضعف البطاريه بتاعت السنه اللي فاتت، او خلينا نقول بتقعد ضعف الوقت اللي كان بيقعدوا الروج الاي بتاع السنه اللي فاتت. البطاريه هنا السنه دي 80 واط في الساعه، بطاريه عملاقه جدا تقعد كتير جدا جدا فعلا. انا قاعد بلعب لعبه السيلك سونج دي بقالي ساعتين تقريبا والبطاريه هنا 80%. مش عارف ازاي يعني، بس بطاريه فعلا يعتمد عليها جدا جدا السنه دي، عكس السنه اللي فاتت كان البطاريه بتقعد 4 ساعات 3 ساعات ونص في الحدود دي. وكمان عندك شاحن سريع 65 واط عشان تشحن الجهاز ده، وممكن كمان توصله وانت شغال عليه لو انت في البيت او في اي حته. وممكن توصل فيه باور بانكس دلوقتي 65 واط ممكن توصله برده وتلعب اكتر او يطول وقت اللعب بتاعك. الجهاز ده فيه سماعتين في الوش هنا، سماعتين حلوين جدا ستيريو شغالين ليفت ورايت وهيدخلوك في الاحساس بتاع اللعبه. سماعات حلوه جدا ويعتمد عليها، لكن انا كنت بفضل الصراحه ان انا اوصل سماعاتي عشان تدخلني في الجيم اكتر. بس كده دي كل حاجه في السريع عن الار او جي الاي اكس بوكس اكسات كتير قوي. الجهاز نازل منه نسختين، نسخه بالبروسيسور الاكستريم الزد 2 اكستريم زي اللي معايا ده، وفي نسخه بالزد 2 من غير اكستريم، ودي بتيجي ب 16 جيجا رام 512. اسعار الجهاز ده النسخه القليله ب 35 والنسخه العاليه اللي معايا دي ب 50,000 جنيه. ممكن يكون سعره عالي على ناس كتير ان هي تجيبه وتلعب بيه، ولكن ده موجه لناس معينه بتاعت الاكس بوكس الجيمرز او الهارد كور جيمرز اللي ما عندهمش مثلا مكان معين ان هو يقعد يلعب بيه، فبيجيب الجهاز ده وبيديله الفول اكسبيرينس بتاعت الاكس بوكس بشكل عام. وعموما لو عملت بري اوردر للجهاز ده هتاخد معاه ار او جي كيس او كيس ار او جي هديه، وكمان الضمان بتاعه بدل سنه هيتمد ل6 شهور كمان، يعني هيديك عليه ضمان 18 شهر على الجهاز ده. وعموما هسيب لك لينكات الجهاز ده تحت في الديسكربشن لو عايز تبص عليه. وفي الاول وفي الاخر ده رايي، قول لي انت رايك تحت في الكومنتات، ايه رايك في الجهاز ده وهل لو معاك فلوس تنزل تشتريه ولا لا؟ يعني خلينا ندردش كده في الكومنتات. وما تنساش لو عجبك الفيديو ده تدوس لايك، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه عشان تتابع كل جديد انا بقدمه. كان معاكم محمد سامي، اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.